السلام عليكم، أهلا وسهلا بكم مرة تانية في حلقة جديدة من سلسلة The Power of AI أو قوة الذكاء الاصطناعي وإزاي نقدر نستخدمها في حياتنا وفي شغلنا. كنا اتكلمنا المرة اللي فاتت في مقدمة مش هقدر أقول سريعة، كانت مقدمة ربع ساعة تقريبا، لكن كانت بتتكلم عن كل المجالات اللي ممكن نستخدم فيها ال AI واستخداماته المختلفة وإزاي ممكن يأثر على الشغل وعلى حياتنا وبشكل عام في جميع المجالات. اتكلمنا كمان على ايه الحاجات اللي هنتكلم عنها في خلال الرحلة دي، وزي ما قلنا ان احنا هنتكلم على تولز حقيقية ممكن نستخدمها بشكل يومي في حياتنا وفي شغلنا. تولز بتتكلم بطريقة التكست، تولز صور، تولز بتكون مختصة بموضوع الديزاين، تولز مختصة بموضوع الفويس او الفيديو برودكشن وخلافه. النهارده هنبدأ بأول وأسهل واحد وأشهر التولز اللي بدأت المجال ده، وهي التكست بيست تولز اللي هي معتمدة على الشات والمحادثات. ولما يجي نتكلم على النوع ده من الذكاء الاصطناعي لازم نتكلم على 3 أنواع رئيسية أو 3 تولز رئيسية، وهم دول اللي كانوا بداية الثورة في عالم الذكاء الاصطناعي. أول حاجة كانت شات جي بي تي، تاني حاجة كانت بينج، بعدين بارد. طبعا شات جي بي تي ده كان بداية الثورة الحقيقية، مميز جدا في المحادثات المعقدة، في اللي هو يربط الأمور ببعض ويبني لك مواضيع من الصفر، أو يبدأ يفكر ويديك أدفايس ويحلل بيانات بطريقة معقدة جدا، واستيعابه للمعلومات وإجاباته منطقية جدا. بيتميز أكتر لما تتكلم معاه باللغة الإنجليزي، لكن لما تتكلم معاه بالعربي شوية بيكون أضعف. من عيوبه الرئيسية إن شات جي بي تي اللي هو المجاني 3.5، المعلومات بتاعته اللي متخزنة فيه اللي بيقدر يجاوبك على أساسها واقفة عن سنة 2021. وشات جي بي تي 4 عملوا له أبديت شوية اللي هو لغاية 2022، ولكن هو مش لايف وما عندوش أكسس لآخر المعلومات اليومية، على عكس بارد أو بينج. بارد أو بينج هم معتمدين أكتر على المعلومات اللي موجودة بشكل مستمر لايف. طبعا عندنا بارد اتطور عن طريق شركة جوجل، وبينج عن طريق مايكروسوفت. الموقعين دول زي ما قلنا بيبقوا تبقى موجودة فيهم المعلومات لايف، ودي حاجة بتميزهم عن شات جي بي تي. ولكن مدى استيعابهم للمناقشات والأسئلة المعقدة وربطهم للأمور مع بعضها مش بقوة شات جي بي تي. يمكن بارد أحسن شوية من بينج في النقطة دي، ولكن شات جي بي تي يتفوق عليهم هما الاتنين. من الحاجات المميزة برضو في بارد ان هو ممكن في الريزلت اللي بيطلعها لك بيطلع لك مع صور، بيديك اوبشن لجوجل سيرش. الحاجات المميزة لبينج اللي هو بيديك ريسورسز لكل حاجة، وهنشوف مع بعض دلوقتي أمثلة عن الحاجات دي. طيب لما نيجي نفتح شات جي بي تي زي ما هنشوف هنلاقي ان شات جي بي تي فيه 2 اوبشنز اللي هو 3.5 و4. كل واحد فيهم ليه مميزات. من ناحية الاستراكشر بتاعه شات جي بي تي أقوى طبعا في المعلومات، عنده معلومات أحدث، بيقدر يديك فورماتنج أثناء ما بيديك الإجابة ويعمل لك بوليت بوينت بشكل منظم، يديك جداول، يقدر يقرأ ملفات كذلك. وفي النقط دي هو أقوى كتير من 3.5. ولكن للأسف شات جي بي تي 4 هو مدفوع، نسخة مدفوعة مش مجانية. طيب ناس كتير طبعا بتعاني في ان هي تفتح شات جي بي تي وتعمل ايميل وهو مش شغال في مصر، مش شغال مش عارف فين في الوطن العربي و فجاء موقع لطيف جدا اسمه POE.com حل لنا المشكله دي، اللي هو ده موقع عمل دمج لمجموعه بوتس من البوتس المنتشره، وهي حاجه زي الاسيستنت، حاجه زي كلاودي، زي شات جي بي تي 4، جات جي بي تي، وكلهم مدموجين مع بعض في مكان واحد. طبعا هنا لما تيجي تبص عليها هتلاقي ان عادي جدا مديك واجهه تقدر تتكلم معاه فيها، تقدر ترفع ملفات، تقدر تسجل صوت، مديك فلكسبيليتي كامله لشات جي بي تي المجاني. او شات جي بي تي 4 بيديك هنا ليميتد اكسس بان هو رساله واحده ليك في اليوم. طبعا انا من الشاتس دي كلها افضل طبعا رقم واحد هو شات جي بي تي 4 او المجاني شات جي بي تي، وبعديهم ممكن كلاودي، لكن الباقي كله مش بنفس قوه دول. طبعا تقدر تستخدمه زي بالظبط ما بتستخدم شات جي بي تي، مفيش اي فرق. عندك هنا ده بارد. طبعا بارد زي ما احنا شايفين برضو ممكن انك تقدر ترفع فيه ملفات، تقدر تبعت له تكست، او تقدر تعمل يوز مايكروفون، تستخدم المايك.
قوي جدا صراحة في موضوع اللغة العربي، أقوى كتير من الشات جي بي تي. وعندنا هنا بينج، وبينج للأسف ما تقدرش تفتحه غير عن طريق المتصفح بتاع ايدج، واللي منه بيديك اكسس على ابلكيشن بينج، او من ايدج نفسه تقدر تفتح الشات تبع مايكروسوفت اللي هو بينج. وفي المحادثات بتاعته هنا بيديك 3 اوبشنز. اوبشن اللي هو كرييتيف لو عايز تستخدمه اكتر في كتابة شعر، في تأليف قصة، او بالانس حاجة موزونة، او حاجة بريسايز هنا لما تكون بتدور على معلومات دقيقة وبتحاول توصل فيها لتحليلات معينة، اللي هو حاجة ما يجودش او ما يبدأش يكتب حاجات بناء على الاسسمنت بتاعته هو، ولكن بيبدأ يدور لك على حاجة محددة ودقيقة باللي انت طلبته. ومفروض ان شات جي بي تي 4 هنا بيدعم بينج، ولكن للاسف انا في السيرش وفي التكست ما بحسش بده قوي. مؤخرا نزل عندنا كمان حاجه اسمها بريبلكستي، وده ذكاء اصطناعي مطور برضو. في اوبشنز كتير، في دعم الشات جي بي تي 4 عن طريق حاجه اسمها الكوبايلوت. ده لازم تعمل فيه اكونت عشان يظهر لك، وبيديك 5 مرات او 5 تكست او 5 شاتس في خلال كل 4 ساعات. ده بيكون في ميزه اكتر ان هو بيكون ديتيلد، مثلا لما تيجي تساله اي سؤال بيبدا هو يرد عليك بشويه اسئله عشان يحدد اكتر الاجابه اللي هيديها لك، ودي حاجه الصراحه مميزه فيه. طبعا مش بقوه الابلكيشن التانية سواء في الكومبلكسيتي او في اللغه العربيه، ولكن هو مميز في امكانيه سيرش مختلفه، وخصوصا عن تفعيل الكوبايلوت بيبقى اقوى كتير من مثلا بينج او بارد. ومعلوماته كذلك لايف، وبيديك ريسورسز وبيديك لينك للمعلومات اللي هو بيطلعها منين، وهنشوف مع بعض بنستخدمهم ازاي. وكده يبقى احنا اخدنا فكرة سريعة عن ال AI tools اللي معتمدة على التكست بيز، اللي بتتكلم بطريقة الشات، وممكن تتعرف على صور زي ما قلنا وخلافه، ولكن الاساس بتاعها هو الشات. ان شاء الله المرة الجاية هنعمل مع بعض شوية تجارب، ونبدأ نسألهم ونشوف نكتب لهم ازاي وبيردوا علينا بشكل عامل ازاي، وايه الفرق، ونقعد نقارن ما بين الثلاث او اربع برامج المختلفة. فانتظرونا في الحلقة الجاية، هيكون فيها تجارب حلوة جدا ان شاء الله تعجبكم. ولو حابين تشوفوا اي حاجة يا ريت تكتبوا لنا في التعليقات، وما تنسوش بقى اللايك والشير. يلا مع السلامة، واشوفكم في الحلقة الجاية.